السلام عليكم. في essai جديد مع هذه طلبتوها وهانا جبناها لكم يا سيدي. تدلوا تدلوا على Actu Auto، اما juste تابعونا وحطوا اعملوا l'abonnement، تفرجوش متخبين. Tiggo 2 هاي سيدي. Donc Chery بعد ما جابت ال QQ، بعد ما جابت ال E3 اللي من بعد ولات اسمها Arrizo 3، وبعد جابت l'Arrizo 5، وبعد جابت ال Tiggo 3، بعد جابت ال Tiggo 4، وجابت ال Tiggo 7. Donc عملوا apparemment le bon choix، خاطر تبيعوا الكل. قال شمس في الحكايه. هكا هو. مرحبا شمس. هكا donc طلبتوها، اكثر واحدة طلبتوها الحقيقة بعد ال QQ. Donc هانا جينا باش نحكي لكم عليها. Donc هنا واجد واحدة زاد عندهم. اجد واحدة هما عندهم مع ال sept ومع ال quatre. مع ال quatre. وعندهم زاد حاجة اخرى bientôt بتجي اللي هي Tiggo 8. Donc توا بداو يبدلوا في استراتيجي نتاعهم، design، حتى mécaniquement. تو باش نحكيو على ال volet mécanique، خاطر برشا عباد تسالوا على ال volet mécanique. هذاك تلقاوه في ال partie الثالثة اللي هي l'essai sur route. بطبيعة الامر هنا نشوفوا حاجة من الحاجات اللي هما ils ont gardé l'esprit نتاعهم. هذا c'est le nouveau logo نتاع Chery، خاطر اللوجو الاولاني بكل اللي كانوا فيه هو اللي نلقاو على ال QQ لليوم. معناها ال QQ ماهوش يبدلوها، باش يخليوها، خاطر عندهم في ال Chine vision اخرى الامور اللي هي ال QQ électrique. Donc هذيك جديد عندهم، c'est électrique، اما بال moteur essence ثم كان ال QQ في الصغير. Donc نرجعوا هنا، هذه حاجة اللي à la mode، 4 متر و20. Des concurrentes كيما Seat Arona، C3 Aircross، Tivoli. 2008. Vitara 2008، Ford EcoSport. Donc عندنا في ال marché التونسي، نحكيو على ال marché التونسي. Concurrence كبيرة برشا. Concurrence كبيرة برشا. هي ال concurrence نتاعها لعبتها على الفلوس. و les عارفين. Marques عندنا من الجهات الكل، Europe، Amérique، Asie. اللي تحب انت. Donc نشوفوا هنا l'identité stylistique الجديدة نتاعهم. بالحق معناه هنا نراو اللي هما ثم هنا le feu نتاعها هنا il est LED. هوني نراو هنا اللي عندنا des lentilles زاد حاطينهم في هكا un cerclage مربع. نشوفوا هنا وقت اللي تخدم الكرهبه زاد نشوفوا ال dessin كيفاش هنا هكا كل ومتاع ال calandre كيفاش فيها الكروم وكل، والكروم هو بيدو نلقاو ال continuité نتاع ligne هذيا. هنا يموتوا على الكروم في ال Chine وفي الهند والبلدان هذوما يموتوا عليه. وعندك هنا زاد هذا يشعل وقت اللي تخدم الكرهبه، c'est le feu de jour. LED زاد. LED زاد. هنا هذا الكل اللي باش نراوه في حاجات كيما كي الكل c'est du fake، زينة juste باش يعطيو هكا allure الكرهبه. نشوفوا هنا استعمال بلاستيك اكحل، تو نحكيو عليه بعد في جنب كيفاش contour الكرهبه كله بنفس الشيء. L'angle d'attaque رغم اللي هي ماهيش 4 4 معناها، اما c'est un SUV citadin، معناها كيما فسرنا في الوضعية Légèrement baroudeur. اي هكا تنجم، خاطر عالي، اما هما العباد اللي يشريوا راهم يمشيو بيه وسط البلاد، ماهمش جوهم معناها. نشوفوا هنا ال nid d'abeille عندهم كيفاش يتحول من صغير الى كبير شوي. من fake الى حقيقي. هاي voilà، هنا l'aération تم هنا معناها كل، اما استعمال اللون surtout ال gris pour donner l'allure هذيك نتاع les SUV الصغير تاع وسط البلاد اللي العباد حبوه. نشوفوا هنا des lignes ils sont tracées هنا au niveau نتاع ال capot هون. Deux nervures يبداو verticales بعد يوليو horizontales. عاطين look quand même. وهنا اوس كيفاش عاملين هنا ligne كيفاش هنا معموله. نشوفوا من الجنب le plus important اللي هو هنا بالحق يعطي l'aspect نتاعها. هنا كلها revêtue كيما un vrai SUV، معناها ب les passages de roues plastique، ونشوفوا اللي هما légèrement مربعين. مربعين. ماهمش مدورين، pour donner هكا شوية aspect. ذكرتك في كرهبه. هاي اللي هي الفلوين، لو عليه الفلوين نتاعهم هما en fait عندهم compacte قديمة شوي اللي هي الفلوين. Déjà نشوفوا surtout في dessin من تالي، اما on dirait كاني elle est inspirée من التاريخ نتاعهم اللي هي ال Fulwin 2 اسمها. نشوفوا هنا اهم حاجة اللي هما زاد حطوا le choix نتاع les jantes، ما كانوش gris، اما هنا مخلطين ما بينات gris و noir، ça donne l'aspect هذاك اللي هي كرهبه dynamique. خاطر ما نحبوش كلمة les sportifs، خاطر ما عندهاش علاقة ب sportivité الحكاية هذيا بالحق. هي اكثر تكسير الالوان زاد، خاطر fun تحسها الكرهبه زاد. Voilà، هذاك l'esprit، معناها on dirait كانك في ال personnalisation مع الالوان. تو مثلا عندهم الالوان كلهم flashy، ما بينات الازرق، ما بينات ال gris فاتح، gris غامق. L'orange اللي عندنا. اللي احنا توا احنا اخترنا كرهبة على خاطر توا la tendance mondiale في هكا، في حاجات كيما هكا. و les plus jeunes هكا، حتى destination نتاعهم jeunesse. Jeune، اي voilà. نشوفوا هنا les rétroviseurs كبار، فيهم ال répétiteur هنايا. حاجة اخرى هنا نشوفوا اللي هنا عملوا une baguette اللي تبدا صغيرة هون وتمشي وتكبر للاخر. اما le plus important، اجانا هنا جنب، خلينا نوريهم ال fake في نجم يوصل معاهم في ال fake، انه نجي هنا نخدم التوله هوني هاك ونعمل كانه aérateur اللي هو باش يبرد supposé ولا aérodynamiquement pour accentuer الواحد. معناها ماهوش très، معناها بالحق مشاو كانهم حاولوا باش يتمتعوا في ال design، يعملوا حاجة هكا في ال inspiration تاع الوقت. معناها نشوفوا هنا اللي عندي شوية كروم، اما هما في ال teinte نتاع الكرهبه خير انه ما عملوهمش كلهم chromé. مزيانه مزيانه الحق، ال bande مزيانه بالكدا. ماهيش هكا فينو. معناها نشوف هنا اللي عندي des barres de toit. قبيلة قعدنا نلعبوا، حبينا نشوفوهم est-ce que صحاح بالرسمي ولا لا، لقيناهم بالحق معناها c'est bien fait. En plus عاطين l'effet كاينه alu brossé، اما l'effet بالحق يتمس حتى au niveau برودة باردين، خاطر ال métal مو عنده l'effet البارد. Donc هو بالحق معناها هو حركنا معناها بالرسمي معناها شادين بقعتهم، معناها تحسها مخدومة ب soin على مستوى شيري، ماناش نحكيو راهو في لا، ما كي نجيو نشوفوا ال finition نتاعهم تحسنت برشا على قبل. اي، مقارنة بقبل معناها لا علاقه. بالحق تحس اللي هما بداو يفهموا ال marché mondial بالكدا. خاطر تو تتسمى quand même concurrentiel بالكدا هذا par rapport حتى les marques الكبار اللي ضده معناها في تونس، بالحق معناها. خذت بلاصتها. اي. Voilà، هنا نشوفوا ثم le dessin هنا يتبدل، donc عندي شوية هنا اللي هو كاينو ولات هكا. Musclé هكا شويه. Un peu de musculature. كيف كيف التالي نراو اللي عندي نفس الشيء، ما همش arrondis وانما مربعين شوية هنا. هنا نشوفوا اللي هي فيها les quatre freins à disque، هذه حاجة معناها c'est un point positif. وعندك حاجة اخرى مخمين فيها اللي هي الماء كي يخرج. Paravent صغير. كي voilà معناها و ça donne هكا زاد un esprit اللي هي الكرهبه صحيحه. حاجة اللي peut-être تعجب عباد وما تعجبش عباد اخرين هو la partie arrière. هنا نلقاو اللي هما ثم montée حتى في ال qualité نتاع الاضواء. نشوفوا هنا ال LED. LED، oui. بالحق معناها هنا تحس اللي c'est sérieux معناها كخدمه. Peut-être ال dessin نتاعهم soit يعجب soit ما يعجبش، انت والعباد، معناها هذه حرية شخصية معناها. نشوفوا زاد حاجة اخرى مهمه، انه la ligne تبدا من الاضواء وتكمل هنا. ونشوفوا زاد حكينا على l'assemblage بيدو، l'assemblage تحسن برشا، خاطر هنا كان راهو les espaces من هنا ومن هنا وحتى على الكرهبه الكل ثم تحسن كبير، انه ما ثماش تحسش ثم des ajustements اللي همش صحاح. هذاك علاش حكينا على ال qualité في حد ذاتها عند شيري. Bon، sur d'autres marchés اسمها Tiggo 3 X، surtout في l'Amérique latine نحكيو، خاطر غاديك تركب في البرازيل. Donc العباد اللي يلوجوا على الانترنت، تو ولا عندنا un support تونسي عمل لها فيديو قبل، خاطر يتفرجوا في l'Amérique latine. L'Amérique latine. نشوفوا هنا. هو احنا تفرجنا فيها زاد في l'Amérique latine قبل ما تجي. Exactement، قاعدين نكتشفوا في الحاجات، خاطر غاديك ils sont plus dynamiques، surtout ال marché نتاعهم كبير برشا. كبير، exactement. Donc يمشيوا لهم حتى الماركات بيدهم مهتمين بالحكاية هذوما. زوز c'est des antibrouillards زوز. هنا حكيت قلت على ال LED، هنا يولي halogène، بعد كله يولي halogène. نشوفوا هنا اللي Feux de position. نعم، voilà، هنا نراو اكحل، وباش ما خليوش كله اكحل، نفس اللي نلقاو القدام. قدام. عملوا L'angle de sortie. Voilà. وفيه نفس les nervures هذوكم اللي معمولين من داخل. شفت معناها Nervures. تحس اللي بالحق كيما قلت عملوا un certain soin. محترم على الاخر. هنا un béquet شوفوه هنا. وب les extensions نتاعو على جناب. فاهم معناها باهي. Troisième feu de stop. Bon، هنا مازالوا في الاحمر خاطر عباد اخرين تعداو لل transparent، فهمت؟ اما c'est bien fait. انا je préfère في الاحمر خير. في الكرهبه هذه. على الالوان عجبني الاحمر، يخرج خير من الابيض. Bon، اللون peut-être الازرق هو اشب. اعطيونا انتم رايكم، باش تقولوا لنا. Bien sûr، هنا لا، رايهم مهم على الاخر. نشوفوا هنا عملوا poignée اللي هي فيها l'ouverture معناها نتاع الكرهبه électrique، تو نشوفوا بعد شويه. بطبيعة الامر فيها la caméra de recul et les radars. وفيها الرادار زاده. donc globalement طيب، لا لا، خدمة طلعنا في ال standard، وذاك علاش زاد عجبت راهو العباد. c'est تحس اللي c'est un produit في نفس الوقت سومو باهي. ما ننساوش راه خاطر ال marché sud-américain هو اللي يمثل برشا على الحكايه، خاطر بالحق les voitures chinoises يتباعوا بكثرة في اكثر الماركات. احنا ماركات مازالوا ما البرازيل، الارجنتين، الشيلي يبيعوا برشا الكراهب. عندك حتى زاد في كل ما هو الامارات والسعودية وكل، عندهم GAC par exemple، هذيك جاك هما يقولوا، ثم زاد la marque JAC زاد معناها ثم ال MG زاد. اي MG، معناها implantés في برشا مارشيات اللي هما اصلا ما ينجموش يمشيو، vu que مثلا في الخليج ما تنجمش تبيع، vu que هما بالنسبة لهم كراهب رخاص، يشريوا الكراهب، وغاديك مشاو كانوا العباد طامعين فيهم، معناها ما يشريوا فيهم. فهمت؟ لا، ديما عندها la clientèle هي، اي كرهبه عندها forcément معناها ال public نتاعها، exactement. كهو، donc شفنا معناها الجو الكل. تو باش حتى الكتيبة زاد نتاع تيغو تبدلت. عملنا مستوية plus sérieuse. عملنا police spéciale. باهي، نشوفوا توا مالا les détails à l'intérieur. هاي. À tout de suite.